شفت des vidéos خويا محمد كيحطوا des caméras. هو هذا الشيء عاوتاني فيلم اخر. واش غادي نلقى الناموسيه نقية ولا ما نقياش؟ واش غادي نلقى الماء بارد ولا غنلقى الماء سخون؟ واش الويفي غيمكنني باش انا ندير réunion à distance ولا ما غاديش، ولا خصني نقلب على قهوه؟ تقدر زعما تفوكسي على ال reviews ولا على شنو كيقولوا الناس، لا. راه السياد اللي عنده خدمته وكيدير هذا الشيء غير كمسالة ثانويه. دابا خويا محمد، السؤال اللي غيكونوا كيطرحوا بزاف ديال الناس هو شنو هو الفرق بين Stay Here و Airbnb؟ شنو هو الفرق؟ بكل بساطه، الفرق بين Stay Here و Airbnb هو انه في Airbnb غير plateforme، غير كتلاقي ال client مثلا نتايا مع مول الدار. ولكن Airbnb ماشي هي ال produit. هي غير ال produit. تلاقيكم. Airbnb بحال افيتو، بحال Uber. بحال المبواب، بحال ال site اللي كيعطيك شنو كاين في ال marché. ولكن الاشكال اللي كاين في Airbnb، مثلا انت يا business traveler، فهمتي، رجل اعمال كتسافر بزاف، اليوم راك في كازا، غدا تصبح في طنجه، غتبات خصك تجلس تما كاين يومين، غتمشي للداخل تجلس تما كاين 3 ايام، غتمشي لدبي، وعندك régime spécial او لا، فهمتي، كتبغي تيساع، كتبغي تاخذ راحتك، ولا كتبغي تسافر مع عائلتك، فهمتي، انت ومراتك وولدك par exemple، فهمتي، كتبغي ديك الحريه، ما تبغيش مثلا تجلس في l'hôtel، غتبغي تجلس في appartement. الاشكال اللي كاين في Airbnb هو كل مرة تقدر تلقى produit مزيان، تقدر ما تلقاش produit مزيان، تقدر تلقى الدار نقية، تقدر ما تلقاش الدار نقيه. تقدر تمشي adapté العائله، تقدر تلقى adapté. تقدر تمشي تما كاين مثلا تبغي تشرب قهوه، ما تلقاش مثلا كاينه تما كاين القهوه، تبغي تصبن حوايجك، ما تلقاش باش تصبن حوايجك، تبغي مثلا تمشي تبقى كتسنى ساعتين لتحت باش تجيب الساروت. زعما كل مرة زعما كتبقى كتعامل مع واحد it's not predictable. حيت كيلاقيكم كاين host مزيان، كاين host اللي ما مزيانش، اغلبيتهم ما مزيانينش، d'accord. Par contre اغلبيتهم ما مزيانينش. اغلبية كتلقى مشاكل، زعما اغلبية ما كتعرفش، ماشي حيت ال host ماشي تقدر زعما مزيان. تفوكسي على ال reviews ولا على شنو كيقولوا الناس، لا. حيت franchement ما تنساش، دابا هاد الناس هادو راه ماشي des الناس ديال l'hospitalité، راه السياد اللي عنده خدمته وكيدير هذا الشيء غير كمسالة ثانويه. انا زعما فهمتي حيت انت كنتي في هاد la situation. التجربة الشخصيه، فهمتي، شحال من مرة كنريزيرفي، كنمشي كنبدا نعيط، ما كيجاوبنيش في التليفون. انا كاين sur place، كان كيجاوبنيش في التليفون، بعد ساعتين 3 سوايع كيعيط لي: اسمح لي راه كان عندي هذه، عندي هذه. كنمشي تما ما عنديش الانترنت، اسمح لي راه كاين هذه. كيف كل مرة كتقول شنو غادي يوقع، فهمتي؟ كاين اللي شفت des vidéos خويا محمد كيحطوا des caméras. هو هذا الشيء عاوتاني فيلم اخر. وكما قلت زعما مع الا كنتي كتستعمل ال produit بزاف، كتحتاج مثلا انك مثلا ديبلاصا بزاف، زعما كتبغي شوية ديال ال stabilité، ماشي جاتك تبقى تفكر واش غادي نلقى الناموسيه نقية ولا ما نلقياش، واش غادي نلقى الماء بارد ولا غنلقى الماء سخون، واش غادي نلقاهم بدلوا ولا ما نلقاش، واش غادي نلقى القنوات اللي كيعجبني نتفرج فيهم ولا ما نلقاهمش، واش الويفي غيمكنني باش انا ندير réunion à distance ولا ما غاديش، ولا خصني نقلب على قهوه. فهمتي، هاد المسائل كاملين زعما كيخليك تبقى ديما عايش في ذاك التخوف، فهمتي، وفي عدم الراحه. Stay Here اللي جات عالجاتو انه هذاك ال produit نيت ياك بطريقة احسن، بطريقة فهمتي امن، بويفي اللي غادي يكون حسن، ب design اللي غادي يكون مزيان، وب des équipes ديال l'hospitalité. زعما تبارك الله، فهمتي، الفريق ديال Stay Here زعما فريق شاب، المعدل العمر ديالهم واحد 28 سنه. ما شاء الله. وكاع الناس اللي كيتلاقاو وعندهم علاقة مع ال client، الناس اللي قراو في مدارس عليا ديال السياحة في المغرب. ديال l'hospitalité. ديال l'hospitalité، زعما الناس اللي كيخدموا في personnel qualifié. لا، personnel très très qualifié، زعما كتخاطفوا عليه. حنا les 5 étoiles كنتخاطفوا على ما شاء الله، كتجيبوا ال qualité ديال 5 étoiles في Stay Here. تماما. ما شاء الله. Donc les employés ديالكم ديال l'hospitalité، عارف كيفاش يتعامل مع les clients. تماما، وكيتفورماو باش ما يكونش غير réceptionniste عادي، كيتفورما باش يكون manager، يجيري فهمتي بزاف ديال les aspects، يجيري l'équipe ديال ال housekeeping، يجيري les équipes ديال les techniciens، يجيري فهمتي ال profitabilité ديال العمارة ديالو، يجيري formation كديروا en interne؟ كنديروا formation en interne. عندكم شي فين كيفاش؟ كاين ال processus ديالك؟ كنديروا formation في الرباط، كنديروا formation في اونلاين ولا présentiel؟ لا، présentiel، كيجي فهمتي كاع les كيكون كيهضروا مع بنادم. كيهضروا مع تماما، فهمتي، باش يولي داك السيد، فهمتي، حيت هما كيقراو ياك، تيقراو هاد المسائل هادو كاملين، mais l'expérience ديالهم كتلقاهم مش مكناش باش انهم يديروا هاد الحوايج. هما قراو، ولكن ملي كيخدم كيكون غير réception، يعرف مثلا يستقبل الناس، يهضر معاهم. ما خدمش في startup. ما خدمش. Mais حنايا فهمتي كنحاولوا كما قلت لك كيفاش نقدروا نعطيو واحد المنتوج اللي القيمة ديالو طالعه وبثمن اللي جد مناسب، وانا كنوبتيميزيو، كنحاولوا نحسنوا من ال processus ديالنا ونقصوا من ال coût. نقصوا من ال coût. وهذا هو اللي يمكن ان نبيعوا المنتوج بواحد الثمن اللي مناسب، نقصوا من ال coût des collaborateurs و des talents اللي غادي يكونوا qualifiés مزيان ياك، نقصوا من ال coût la technologie، غادي نقصوا من ال coût des négociations مع les propriétaires ياك. الحاجة كيمكن ان نبيعوا ال produit بواحد الثمن اللي جد مناسب. L'investissement initial. باش دخلتوا انت والشريك ديالك، هما les appartements ولا حطيتوا capital؟ كاين واحد ال capital اللي صغير زعما، ماشي شي حاجة اللي كبيره، زعما less than 6 figures. اقل من 100 مليون. علاش سولتك هذا السؤال؟ حيت بزاف ديال الناس عندهم هذا ال blocage ديال كيقول لك العقار يساوي الخناشي ديال الفلوس، يساوي بزاف ديال الفلوس. donc انت كتقول لنا كاين une possibilité ديال تبدا العقار في المغرب براس المال صغير، فهمتيني؟ كيفاش كتعرفوا هاد l'immeuble هذا؟ مثلا غتجي غتعطيني immeuble في معاريف في 70 appartements، شنو هي ال data اللي كتبازاو عليها باش كتقول ان ال taux d'occupation غنطيحوا في 87% ولا في 19% ولا في 30%؟ وهذاك ال taux d'occupation كيفاش غيخلص لينا les charges ديالنا ديال ديك 100 واحد اللي جالسين كيتفورماو في الرباط وجبنا من 5 étoiles؟